تعالوا تفضلوا وياي. اليوم سويت لكم البامية المصرية بموزات الغنم. طبعا مو بس البامية المصرية وإنما حتى طريقة العمل والطبخ على الطريقة المصرية الرهيبة اللي هي تختلف طبعا عن الطريقة العراقية. وخلونا نجرب وياكم البامية المصرية مثل ما تشوفون بها إضافات طبعا تصير أكثر من البامية العراقية وتصير ثخينة ثك مدمسة ورهيبة. شوفوا لي اياها رهيبة هاي البامية. وخلونا نبدي بدون ما نضيع اي وقت. وهاي موزة الخروف طبعا موزتين خروف عملاقات هنا جبتهن. نعم البامية بموزات الخروف غير يا ناس. شوفوا لي اللحم شلون مستوي ودرجة اولى. البامية المصرية هسه نسولف طبعا على الاختلافات طبعا بيها عن البامية العراقية، بس خلوني شوية اجربها. بعد حارة نبدي بسم الله يلا. اوه. واو. شنو هاي الطريقة يا ناس. واو. اللحم صراحة شوفوا لي الاستواء رهيب. طعم البامية فد شي تاريخي. طبعا طعمها صراحة بدون مجاملة وبدون مبالغة أشبه بالخيال يا أبطال. البامية المصرية روعة صراحة. الطعم والتناسق الفظيع. طبعا يضيفوا لها لية ويضيفوا لها فلفل بارد أخضر تختلف عن البامية العراقية. هاي الإضافات ما يضيفوها. يضيفوا لها بصل. البامية العراقية ما أتصور كلهم يضيفوا لها بصل. اكتبوا لي بالتعليقات. وكزبرة. نعم يصير بيها كزبرة مثل ما جاي تشوفون. هذا الفلفل الأخضر البارد صغار صغار يقصقصونه همين. طعمها تحفة. لا صراحة خاف أعلنها هسه. ما أدري. صراحة طعمها رهيب. جربوها بهاي الكيفية. ضيفوا لها الفلفل البارد الأخضر قصقصوه صغار صغار وكزبرة مطحونة وكزبرة شو اسمه خضرة تازة يعني من ضمن الإضافات. وبصل طبعا والثوم أكيد. البامية العراقية هي أصلا يخلوا لها الثوم يعني. هنا هاي الاختلافات اللي بيها وتصير مدمسة أكثر. كثروا طماطة بيها. لا تعتمدون بس على المعجون. البامية المصرية اعتمادها يكون أكثر شيء على الطماطة. بيها معجون أكيد بس طماطة بكمية يعني لا بأس بها. واستمتعوا بالبامية كأنما لم تأكلها من قبل. فول ثك سوي لي اياها مدمسة. اليوم انا شوي يعني عندي نزلة برد يمكن احس سمعي شوي ثقيل وهاي تعرفون هاي الاعراض مع نزلات البرد. فما توقعت انه قد ما اشتهي هالقد اكل اليوم هاي. بس يلا خلنا اسوي لي ماكون. بس صراحة هاي البامية واو. شوفوا لي هاي جلدة الغنم.
لا لا، البامية بموزات الغنم غير شكل. البامية هاي المصرية رهيبة. استمتع يا ناس. عنبة بالطرشي أو طرش. شنو نسيت شو. طرش بالعنبة طبعا مثل ما جاي تشوفون رهيب، بس ما تعطيك مجال تستخدم أي مقبلات هاي البامية. طريقة تحفة صراحة. يلا. الموزات بيه النخاع طبعا، الموزات معروفات. الثاني وين؟ تعال شارك. لا ينكسر الماعون ويسوي لنا سالفة. طلعها. يلا. الموزات بيه النخاع، نعم ادري بيهن. هاي ماكو طالع.